نعم، دوك الكلاب الضالة هذه العزيز لازم يديروا، لازم الكلاب الضالة هذه العزيز لازم دوك يديروا لها حل. bien sûr دوك انت تمشي بكلب حاشاك بلا كمامه في وسط الناس مشكل كبير، منها تادي الناس ومنها تادي روحك. c'est normal كيما شفناهم في la plage هنايا، la plage الناس تعوم دخل كلب la plage. يا كدير الكلب تاعك كمامه وديه بلاصة فارغة، كاين بلايص الله يبارك، ديه بلاصة باينة تاعو. دوك انت تمشي به في وسط الناس تادي الناس يا خو. الناس لازم كمامه، اي كلب يا خو من الاخر دير له كمامه تاعك يا، parce que الناس يتخاف. انا نشوفوا في الناس يدخل في وسط مجتمع في وسط الناس يا خو بكلب، دير له كمامه، هم يجيبوهم partout دوكا يا خو. يعطيك الصحة، مكان عمومي كما يقولوا، هذه هي يا خو. ماشي يعطيك الصحة، دوك يجيب كلب ما على بالوش كاع ما vacciné كوارط، يمشي به في وسط الشارع، الناس تشوف، الناس تخاف كذا بلا كمامه. دوك الكلب هذا بالك ما مdressé ما والو يمشي به، سما لازم يدير له حل، يا يفاكسينيو كلابهم يا خو، من الاحسن يفاكسينيو كلابهم، وكما نقولوا الكمامة لازم من الضرورية كمامه. انا نشوفوا كما قلت لك الناس يخافوا العزيز، دير كمامه منها ما تاديش الناس وما تاديش روحك.